57 طالب حاضر، أعتقد 57 ببالي بيني. أنا رفضتها بلكة تدخل بحسابها. في محاضرة لو ننتظر الباقين؟ هسه ساعة 10:03. دكتورة خلينا ننتظر لو 5، إذا ماكو نبدأ بالمحاضرة. ماكو مشكلة، انتظركم ما عندي شيء. هذه دنيا مهدي، طالبة ثانية. أنا مضطرة يعني ما أقبل طلاب يجون من برا الجامعة، أخاف هذا بعدين الكلاس روم ندعي عليه الجروب الثاني إذا احتاجينا أو شيء، فأخاف تصير مشكلة، لا يصير كويز بي أو امتحان أو مناقشة، فما بدي أدخل بإشكالات في الكلية. دخلون بإيميلاتكم الشخصية، العفو بإيميلاتكم الجامعية، سوري، إيميلات الجامعة الرسمية، ما ندخل مشكلة وياهم. هاي فاطمة غالب، شنو مشكلة فاطمة؟ شهد صلاح همين من برا الجامعة عادة تدخل بإيميل شخصي، وهذا يعني ما يصير، ما مسموح، لازم تدخل بالإيميل الرسمي، إيميلاتكم الرسمية.
طلاب خلونا نبدي بالمحاضرة، نحن أصلا يعني المحاضرة شوية وقتها متأخر. راح نبدي على ما عليكم. طلاب تشوفون الشاشة؟ تشوفون الشاشة طالعة قدامكم الباوربوينت؟ أي دكتورة. قدامكم موجودة؟ اي دكتورة هسه ظهرت. تمام. السلام عليكم، شلون الصحة؟ يا رب تكونون بخير. أتمنى منكم إن هذا الدخول كل مرة يطلب رخصة. ما أعرف، أنا أريد أكمل العدد حتى نبدي محاضرة وأسوي ريكورد ما تطلع كل سعير إن اللابتوب. هسه وصل عددكم 73 من عدد طالبتين حاولوا يدخلون بإيميل غير رسمي. هسه 72. يلا خلينا نبدي على بركة الله. إذا اضطرينا نخليه يطلع صوت مو مشكلة. Hello everybody, let's start speaking about pituitary disorders. So as we have spoken before, all the endocrine glands can suffer from some disorders, and all these disorders may be presented either by hyperfunction, hypofunction, or local mass effect. بالمحاضرة اللي قبل هاي سولفنا على كل الغدد الصماء وحكينا قلنا الاندوكراين جلاند ممكن تكون إذا يصير بها خلل، أما يتفسر الخلل سريريا على أنه زيادة بوظيفتها، زيادة بإفراز هرمون، أو نقصان بإفراز هرمون، أو لا زيادة ولا نقصان. يكون الورم خامل لكن يظهر على شكل تأثير زيادة بحجم الورم ويأثر على الأورجن اللي موجود به. هذه حكيناها بالمحاضرة السابقة. وهذا the disorder of any adrenal gland will be presented in one of these, either hyperfunction, hypofunction, or local mass effect. إذا الورم يكون ما عنده خلل بإفراز الهرمون، ما يسوي خلل بإفراز هرمون، عادة يوصل حجمه إلى حجم كبير جدا مقارنة بالأورام اللي تنطي هرمونات. ليش؟ لأن الهرمون من يصعد أو ينزل يسوي مشكلة، يخلي المريض يراجع عليه ساعة قبل. لكن إذا هو خامل ما يسوي أي هرمون لا زيادة ولا نقصان بالهرمون، بهاي الحالة الورم يوصل حجم كبير حتى يبدي المريض يحس به وتظهر عليه الأعراض. وهذه العبارات راح نعيدها بكل الاندوكراين جلاندز وحدة ورا وحدة. أول اندوكراين جلاند هسه راح نسولف. ثاني اندوكراين جلاند عفوا راح نحكي عنها هي البيتيوتري جلاند. و the first disorder is the hyperfunction, the hyperpituitary، يعني زيادة بإفراز هرمونات الغدة النخامية. Hyperpituitarism it's usually due to pituitary adenoma until proved otherwise. إذا شفت مريض عنده زيادة بهرمونات الغدة النخامية، عادة السبب الأول والرئيسي هو الأدينوما. أول شيء تفكر به هو الأدينوما until proved otherwise. من تسوي له سي تي وMRI وتتأكد أدينوما ماكو، يلا تقدر تفكر ممكن options. ممكن يكون hyperplasia، ممكن يكون أدينوما malignant tumor of the pituitary. There might be something wrong not with the pituitary gland, with organ outside the pituitary gland, like the hypothalamus, or maybe tumors outside the pituitary gland that secretes release hormone or pituitary stimulating hormone. يعني شنو؟ يعني ممكن أنت تشوف مريض يجيك عنده زيادة بهرمونات الغدة الدرقية، العفو النخامية، ولا عنده أدينوما، ولا عنده هايبربليجيا، زين، ولا عنده كارسينوما، كل شيء ماكو، ما عنده مشكلة بذني. إذا الليجن وين صاير؟ outside the pituitary gland. واللي ممكن يكون زيادة in releasing hormone that comes from the hypothalamus، هذا ممكن يكون سبب. أو ممكن يكون لا للهايبوثالاموس ولا البيتيوتري، ممكن يكون أكو تيومرز راح تاخذوها إن شاء الله بالمستقبل
اللي تكون they will treat many hormones like similar to the pituitary hormones. بالحقيقة هم ما جايين من البيتيوتري، جايين من التيومرز اللي تتخصص بإفراز هيجي هرمونات. في مريض عنده زيادة بهرمونات الغدة النخامية، تسوي له فحوصات كانت تطلع نخامية ما بيها مشكلة، بالحقيقة عنده benign or malignant tumor that function as the pituitary gland. هنا واضح الكلام؟ زين، اكو واحد منكم عنده فكرة شنو معنى هايبربليجيا وشنو معنى هايبرتروفي وشنو معنى ميتابليجيا وشنو معنى ديسبليجيا؟ Many growth disorders. عندكم فكرة عنهم شنو معنى هايبربليجيا وشنو معنى هايبرتروفي؟ اكو واحد يقدر يشرح لي شنو هايبربليجيا؟ دكتورة، الهايبربليجيا هي زيادة بالنمبر اوف سيلز، اما الهايبرتروفي هي زيادة بالسايز and ability of secretion. والبليجيا هي انه يتحول السيلز من تايب الى تايب. دكتورة بعد شنو؟ ميتابليجيا انه يتحول من شكل الى ثاني، مثل سكويموس يتحول الى كيراتينايزد او كولومينر او الى اخره. لا، سكويموس يتحول columnar or columnar change to squamous and so on so far. Transitional to squamous. والديسبليجيا. الديسبليجيا هو اصلا خلل بالنمو اصلا يعني الخلية. لا، الديسبليجيا اوكي، ديسبليجيا is loss of differentiation. يعني الخلايا هاي اللي موجودة مثلا فرضا columnar epithelium موجود. So as we know, all of us know that the bronchi, the trachea and bronchi are lined by ciliated columnar epithelium. شكرا حسين. So as we all know that the columnar epithelium is lining all the respiratory tract. بداية trachea, bronchi, all of them are lined by columnar epithelium. من يصير عليها trauma, which is caused mostly by smoking, cigarette smoking. When there is someone who is smoking all the time cigarette, then this is like trauma or irritation to the columnar epithelium, which is very delicate. So it has to be changed as a protection mechanism for the body to another kind of epithelium that can handle this irritation, which is the squamous cells. Squamous cells, it will change by the process called metaplasia. Then when there is metaplasia, after a time of irritation, this metaplastic epithelium will undergo something different. That's the loss of differentiation, that these cells, when they multiply, they cannot keep the genetic material as the same as the previous epithelium. So this is the loss of differentiation. The new cells lose their differentiation, and then this is why these will have multiple genetic mutation, and then after the genetic mutation, the cancer will result. This is the process of dysplasia. واضح الكلام؟ فممكن يكون pituitary adenoma اللي تسبب لنا زيادة بإفراز هرمون، أو pituitary hyperplasia، خلايا البيتيوتري زادت عن عددها لكن ليس للحد اللي صارت تيومر، or could be pituitary carcinoma or non-pituitary tumor. Okay? Now, tumors of the pituitary gland, احنا قلنا the most common cause is adenoma until proved otherwise, which could be micro or macro adenoma. Now, adenoma from its name, as you know, oma at the end is usually benign tumor. صحيح ولا لا؟ Now these benign tumors are usually sporadic. شنو يعني sporadic وشنو يعني familial? There are some benign tumors that runs in families. شلون؟ مثلا familial adenomatous polyposis coli. This is a familial from its name, familial. There is certain families in whom there is a high incidence of colonic polyp. All these polyp are benign. هم يعني كلهم هاي العائلة تلقى عليهم polyp، يوصل عدد البوليب مرات حتى إلى 100 واحد. لكن هاي البوليب all of them are benign. Although they are benign, but those family has to have a total resection of the colon because these polyp have a risk of carcinoma. Incidence of carcinoma is 100%. هذه عوائل تصير بيها.
لكن هو دائما المريض اللي يجيك عنده pituitary adenoma عادة من تسأل عائلتك عندهم، عندك واحد بعائلتك صاير عنده نفس الشيء، عادة يقولوا لك لا، تحدث حالات pituitary adenoma sporadic not familial very low 5% of them is hereditary age incidence is 35 to 60 years old. ممكن تكون هاي الأدينوما the benign tumor arises from either basophilic cells the basophil or chromophore or acidophil واحدة من الخلايا. وعادة الهرمون اللي يتأثر يا هرمون اللي يصير بزيادة الهرمون اللي يفرز من هاي الخلايا اللي يطلع منها benign tumor. Now the pathogenesis. So there's two genes might be affected in case of developing adenoma of the pituitary gland. Either the guanine nucleotide binding protein يصيحوا ل G protein. And, when there is a mutation of G protein, the patient usually has adenoma. Or there is a mutation of tumor suppressor gene called MEN1. MEN is abbreviation of multiple endocrine neoplasm. And there is one type 1 and type 2, and we are going to explain this when we discuss the disorders of the adrenal gland. Now, what's the tumor suppressor gene and what's the mutation causes in tumor suppressor gene? As we have spoken before, we were saying that anything in your body is tightly controlled. Like what? So any secretion of hormone is regulated by feedback regulation. When there is any growth, it has to be suppressed by something. All the tumors can be caused by a defect in one or more of three mechanisms. defect يصير بوحدة من هاي الميكانيكيات حتى الخلايا تتحول إلى خلايا أورام سواء كانت الأورام حميدة أو خبيثة. So the genes that could be involved are categorized into three types. One of these genes is the proto-oncogenes اللي هي مسؤولة عن cell multiplication or the process of mitosis and meiosis. Then the other kind of gene are the tumor suppressor gene, which counteract the action of the proto-oncogene. And the third type is the DNA repair genes. So in your body, as you know, احنا بأجسامنا عندنا 3 أنواع من الخلايا. عندنا نوع من الخلايا تتكاثر باستمرار اللي هي الموجودة بالجلد والموجودة بالGIT كمثال عليها. هذه الخلايا تتكاثر باستمرار في كل شهر تتبدل. عندك أيضا الRBCs والوايت BCs أيضا تتكاثر والأوريجين مالتهم من البون مارو. الخلايا اللي تتكاثر هذه باستمرار اللي كل وقتها تتكاثر تحتاج سيطرة تامة على عملية الميتوسيس مالتها. ليش؟ لأنه أنت تريد تضمن إنه الخلايا daughter cells are exactly the same as the mother cell, exactly the same. وإلا بهالحالة إذا تطلع الخلية الجديدة ما تشبه الخلية القديمة بهالحالة النسيج كله راح يتحول إلى نسيج آخر، صح لو لا؟ فبهاي العملية من يسيطر عليه البروتو أونكوجين، من يصير بها طفرة وراثية تتحول البروتو أونكوجين into أونكوجين from proto oncogene into oncogene. والأونكوجين يعني تصبح هذه الجينات اللي تسيطر على عملية المultiplication أو الproliferation مالت السيلز تصبح عفوا uncontrolled. If it is uncontrolled, then these cells are going to multiply forever. They are going to multiply forever. So it has to be counteracted or antagonized by the action of the tumor suppressor gene. tumor suppressor gene هي جينات نوع ثاني من الجينات تضبط عمل البروتو أونكوجين توقفها. ليش؟ لأنه أنت من يموت خلية واحدة أو خليتين ما تريد تجيك فت 5 خلايا بدالة، تريد تجيك بس خلايا 2. شلون توقف عمل البروتو أونكوجين؟ tumor suppressor gene هي اللي تخالف عملها، اللي تضد عملها، تعاكس عملها. هذه إذا صار ميوتيشن بالtumor suppressor gene وهاي الميوتيشن ثبطتها they suppress the function or inhibit the function of tumor suppressor gene, then those patients will have uncontrolled function of the proto-oncogene and they will have a tumor. Then صار لنا 2 mechanisms. The third mechanism is the DNA repair genes. These genes are responsible for checking the DNA after cell proliferation. أنت عندك خلايا 2 خلية واحدة صار بها proliferation صارت خلايا 2. الخلايا الثانية شنو اللي يجيكها ويعرفها؟ They are exactly similar to the cells of origin, to the cell of origin. شو يسوون؟ عندك هاي من تخلص عملية الميتوسيس تنتهي للنهاية وينفصلون بالميتوسيس يصيرون خلايا 2 جديدات، راح تيجي بروتين
تجي بروتينات encoded by these genes. هذه البروتينات حتجيك DNA من بدايته للنهاية حتى تضمن إنه كل DNA sequence is exactly similar. All the DNA sequence is exactly similar to the daughter cell. وأنت من تموت خلية بالجلد المفروض تجيك بديلة عنها خلية بالجلد تشبهها تماما بصفاتها، صحيح لو لا؟ ما تريد تجيك خلية غير شكل. زين، اللي يشيك لك هاي الخلية الجديدة تشبه القديمة هي ال DNA repair genes. زين، أجت هذا ال DNA repair gene سوت encoding البروتين، وهذا البروتين يمشي على طول ال DNA حتى يعرف هذا ال DNA تماما يشبه ال DNA of the mother cell. إذا تماما يشبه لها فهذا ال DNA repair gene it's okay وراح يعيش الخلية بحالها. إذا هذا ال DNA repair gene شاف الخلية هذه الجديدة DNA مالتها ما يشبه الخلية الأم بخلل، اكو خلل بالسيكونس مال البيزز، تعرفون انتم الدي ان اي تركيبته شنو. فمن يصير يشوف هذا الخلل هذا البروتين ايش راح يسوي؟ راح يحفز الخليه تدخل الى another pathway يصيحوا له apoptosis اللي هو physiological cell death، او احنا نقول it will stimulate cell death، يصيحوا له انتحار، يعني يحفز الخليه حتى تنتحر، حتى الخليه تقتل. نعم تفضل دكتور. بس الستايت ما يتغير؟ لا ما يتغير، أنا هذا بس توضيح للي قاعد أحكي، هذا ما مطلوب منكم الكلام حتى تعرف شنو تيومر سبريسر جين بعد لا أكثر ولا أقل. أنا بس إذا وضح لكم الفكرة شنو تيومر سبريسر راح تمر عليكم هاي الكلمة أكثر من مرة، تمام؟ فالفكرة بها إنه تدفع الخلية للانتحار، لأن حتى الخلية المو طبيعية اللي ما طلعت تشبه الخلية الأم أنت ما تريدها، تريد تتخلص منه، تتحفز الخلية تروح عن طريق هذه الدي ان اي ريبير جين وتروح الخلية وتنتحر وينتهي الموضوع. فاكو اورام يصير الخلل بيها اوفر ستيميوليشن اوف بروتو اونكوجين، واكو اورام يصير الخلل ميوتيشن بالتيومر سبريسر جين and it's totally ineffective، ما تفيد ما تشتغل، يبقى البروتو اونكوجين uncontrolled وتصير المشكله بالتيومر. والثالثه هي الدي ان اي ريبير جين اللي هي تنضرب بانواع اخرى من التيومر، مرات اكثر من ميكانيزم تتاذى حتى تدخل الخليه تتحول الى تيومر سيل من نورمال الى ابنورمال، مرات واحد بس يتاثر، جين واحد يتاثر يكون كافي على الخليه حتى تتحول الى تيومر سيل. فالخلل اللي يصير بالبيتيوتري ادينوما من هم جينات اثنين، هم الجوانين نيوكليوتايد بايندينج بروتين والمن ميوتيشن. المن ميوتيشن من جين من 1 يصيحوا له هو المالتيبل اندوكراين نيوبلازم تيومر سبريسر بروتين. هذه الموليكولار basis for pituitary adenoma. Now all the pituitary adenoma could be presented either as functioning tumor or non-functioning or tumor mass effect. Tumor mass effect again, those patients are usually presented to you with headache, projectile vomiting, nose, they will have visual disturbance, fluctuating consciousness، يعني عندهم episode of loss of consciousness، يجيك ساعة الساعة يفقد وعيه وساعة الساعة يرجع له. then non-specific symptom، كل مريض ممكن يجي يسوي لك هاي إذا يصير ضغط على البرين، مثلا إذا يصير intracranial hemorrhage ممكن يجيك المريض نفس البرزنتيشن مو شرط تيومر. هذه كلها أسبابها زيادة increase intracranial pressure due to presence of a mass of any kind, whether this is a tumor mass or whether it is a hemorrhage. So it's an unspecific symptom, right? So because the brain is confined to the skull, then any tumor mass will be presented by signs and symptoms of increase intracranial pressure because of the pressure on other parts of the brain. Now, sometimes the tumor are functioning. if the tumor يسوي فد زيادة بهرمون يجوز يلفت النظر إلى قبل ما تطلع ال signs and symptoms of intracranial pressure، زيادة intracranial pressure. هنا واضح الكلام؟ Now the functioning adenoma، المريض إجا أو عنده adenoma and it's functioning. Now functioning adenoma could be، إحنا قلنا أكثر من نوع من الخلايا موجود بالanterior pituitary gland، صحيح لو لا؟ ممكن هذه functioning adenoma it could affect the cells that are secreting prolactin. This is the most common type of adenoma. شو يصيحوا لها باسم الهرمون يصيحوا لها prolactinoma, which is the most common type, 30% of cases. Now prolactinoma is usually presented with multiple symptoms. دول المرضى عادة ينكشفون بالبداية ينكشفون. ليش؟ لأنه دائما يجون عندهم أعراض إذا في منطقة عندها either irregular cycle, amenorrhea, with irregular cycle, frequent bleeding, or amenorrhea, and usually they are presented with infertility.
infertility, usual infertility. In men, it's the same. They will be presented with hypogonadism or erectile dysfunction, or lower sperm count, okay, and breast growth because of increase of hormone prolactin. This because these tumors are secreting prolactin. عفوا دكتور. نعم تفضل. شنو وظيفة البرولاكتين بالمين؟ مذكورة هنا. Hypogonadism, prolactin controls a lot of things. إذا زاد بالميل عادة ذولا يجون عندهم large breast size، تطلع عندهم sign and symptom of hypogonadism. ذولا دائما يسوون لهم sperm count يطلع lower sperm count than the normal, and the loss of sex drive, and then erectile dysfunction. كل signs and symptoms of increased prolactin أيضا تظهر على men as women. بالنساء البرولاكتين يخربط لهم المنسترول سايكل، وبالرجال أيضا يخربط لهم شغلات الفيرتيليتي كلها. It's the same effect with different sex. واضح الكلام؟ So the other hormone that could be increased in adenoma ممكن تكون الأدينوما effect another kind of cells, the somatotroph. تعرفون السوماتوتروف من اسمها somato growth. So somatotroph adenomas secrete the growth hormones, and then the growth hormone, as you know, the target of the growth hormone is the ends of the bone, the epiphyseal plate or the epiphysis. Before puberty, كلكم تعرفون, before 18 years old, these plates could be is still open and are still open, and then the growth will continue. دولة قبل لا تصير بالأطفال ويزيد هرمون النمو، إيش راح يصيرون؟ راح يصيرون عمالقة مثل ما ذول الموجودين، الرجال الموجودين بالصورة. زين، هذا يصير حجمه أكثر من البشر الطبيعي. ليش؟ لأنه growth هرمون كلش عالي، والepiphyseal plates are not yet closed، ما مسدودة لحد الآن، وهذا كلش عالي، فيصير الجروث مالتهم extraordinary، أعلى من المطلوب، فلذلك تشوفهم يصيرون عمالقة. زين، عظامهم تصير أطول من الطبيعي. Now it can happen even after adulthood. بالadult ممكن تصير after the closure of the epiphyseal plate. Then the growth hormone abnormality. من يزيد الجروث هرمون عندهم هذول ايش راح يصير؟ يصير defect in the fat deposition in the body. ذول يصيرون عندهم وجوههم ضخمة، وجهها ضخم لزيادة خزين الدهون بوجهه، وجوههم ضخمة كلش خشنة، ويصير عظامهم كلها رقيقة. عادة الجروث هرمون counteract the action of insulin، هذه كلش معروفة، وهواية تطلع عليهم sign and symptom. أهم هذه sign and symptom لأنه هذا counteract the action of insulin. All of you know that the insulin, the main function of insulin is to lower blood glucose. الجروث هرمون يشتغل بالتمام عكسه، مو بس الجروث هرمون، كل هرمونات جسمك تشتغل عكس الانسولين، واهم واحد بيهم هو الجروث هرمون. فاذا الجروث هرمون ايش تتوقع؟ يزود عندك البلاد شوجر، يزود البلاد بريشر، هارت فيلر، كونجستيف هارت فيلر يصير عندهم، muscle weakness، bone weakening، bruising يصير عندهم، and increased risk of intestinal cancer. هذول كلهم يصير عندهم increased risk of intestinal cancer. طبعا clinical features will be listed in the cases. كل الكيسات اللي راح تجيك بالامتحان تجيك وياها clinical features، لازم تكون عندك فكرة. بس أنا ما راح أسألك على الكلينيكال feature، أنا ما راح أقول لك شنو الكلينيكال features of acromegaly or gigantism اللي تصير before puberty or before closure of epiphyseal plate، أو الacromegaly اللي يصير بالadult. ما راح أسألك الكلينيكال features، بس بجيب لك كيس راح أحكي لك الكلينيكال features حتى توصل للdiagnosis. واضح الكلام؟ اللي مطلوب منك بس تعرف شنو اللي يصير. إذا فهمت الميكانيزم of action of any hormone then you can reach the diagnosis. Okay? Now the third one, هاي كلها from the most common to less common. The ACTH or corticotroph cells, adenoma of corticotroph cells, which is mostly microadenoma and may be clinically silent. Again, it could be very low level of hormone that cannot be it cannot produce a pronounced effect on the adrenal gland. Then sometimes it causes the increase in the release of cortisol from the adrenal
cortex and androgenic hormones. Okay, large aggressive adenoma ممكن تصير شو وقت اكو حاله من الحالات هذول ناس يصير عندهم فد بالادرينال gland there is a tumor or any lesion in the adrenal gland that cause excess secretion of cortisol, and then if there is excess secretion of cortisol, those patients will develop Cushing syndrome. So for one option for treatment of Cushing syndrome, if it is a primary Cushing syndrome, primary means that the lesion within the adrenal gland, because it could be primary or secondary. راح نيجي إن شاء الله على شرحها من نوصل adrenal gland. Now, one of the options is surgical removal of the adrenal cortex. من تشيل الادرينال كورتكس ايش تتوقع شو يصير بالبيتيوتري؟ احنا قلنا السيطره مالت الاي سي تي اتش من البيتيوتري بالفيدباك ريجوليشن، صحيح لو لا؟ نيجاتيف فيدباك ريجوليشن. تتحسس البيتيوتري انه نقصان الكورتيزول بالجسم بسبب because of surgical removal of the adrenal gland. ايش راح يصير بها compensatory mechanism؟ hyperplasia then followed by adenoma اللي هي تصير فقط بالكورتيكوتروف سيلز، كأنه compensatory mechanism من نقصان الكورتيزول في محاولة من البيتيوتري as a try from the pituitary to compensate for the decrease or loss of cortisol in the serum. بالحقيقة هو صح راح تصير أدينوم وصح راح يزود الليفل مال كورتيكوتروفين ACTH، بس بالنتيجة ماكو بالادرينال كورتكس it has been totally removed. فذول المرضى شو يسوون؟ من يحللوا يشوفوا البيتيوتري very high ACTH لكن هم ما عندهم كورتيزول in their body. واضح الكلام؟ فكومبنساتوري ميكانيزم ممكن تسوي ادينوما إذا شالوا الادرينال for surgical removal, one of the options to treat Cushing syndrome. Now this is called شو يصيحوا لهذه الكومبنساتوري ميكانيزم؟ سهلة نيلسون سيندروم. احنا إذا نجي نسولف على زيادة ال ACTH زيادتها اللي سبب ان احنا الاي سي تي اتش من يزود من التارجت الادرينال كورتكس قلنا وتفرز لنا الكورتيزول على اثر زياده الاي سي تي اتش from the pituitary gland. من يزود الكورتيزول بالدم كل هوايه له تاثيرات جانبيه. احنا راح نجي ان شاء الله نشرح الكوشينج سيندروم وتاثيراته، وانا كلش احب اسولف على الكوشينج سيندروم على مود تعرفون التاثيرات الجانبيه اللي تصير بسبب زياده الكورتيزول بجسمنا، لأنه كل شوي أكو there is a lot of rubbish random use of steroid in our country. Then we have to pay attention because all of the list of these side effects could be presented for people who are taking cortisol even as a drug. الكورتيزول من يصعد بالدم كل هاي الأعراض تصير، سواء الكورتيزول كان سبب primary lesion within the adrenal gland or secondary lesion because of tumor of the pituitary gland or any tumor that secrete ACTH, or there is exogenic use of cortisol. يعني ناس تاخذ الكورتيزول لأي سبب يصعد الكورتيزول تطلع هاي الأعراض نفسها. There is increase again serum glucose. احنا قلنا الكورتيزول والجروث هرمون هم ضد تأثير الانسولين، اثنيناتهم يساعدون الجلوكوز level, and those people if they have high level of cortisol for a long time they will develop diabetes mellitus because there is not enough insulin to counteract the action of cortisol. Then they will have the loss of protein stores, they will have muscle wasting. واحدة من النقاط المهمة اللي كلش لازم نركز عليها زيادة الستيرويد بالدم هو قلة المناعة. واحدة من مثبطات المناعة المهمة هي الستيرويدات and their action is mainly on the humoral immunity. There are two types of immunity. ما أعرف خذتوها ولا أعتقد ما واصلها بعدكم بالمناعة. Generally your immunity is divided into two types. One is the humoral, one is the cellular immunity. Cellular mainly on T cells, humoral mainly B cells secreting the antibodies. كلكم سامعين بالantibodies الأجسام المضادة، هذا جزء من الجهاز المناعي يصيحوا له humoral immunity or humoral immune response. The main action of steroid when there is someone who has high level of cortisol for any reason, they will have less immunity than the normal people. So you have to pay attention to this point for those people who are taking rubbish protocols for the steroid. In the skin, those people will they have less collagen and their skin will be thin, their hair is brittle, there is mood swinging also.
عادة الناس اللي عندهم أسمة، اللي عندهم ربو، دول دائما على طول ياخذون ستيرويد، وحتى مرات بطريقة غير علمية دائما نشوف مزاجهم متقلب على طول بسبب الاستيرويدات وتأثيرها على البرين. زين. and then the characteristic feature is the presence of truncal obesity. The truncal obesity يصيحوا لها إن شاء الله تاخذوها بالباطنية. It's a lemon on two stick. The body is just like a lemon on two stick، مثل ليمونة واقفة على عودين ثقاب، عودين شخاط يعني، عودين ثقاب، هيك يصير رجلي يرفع. زين. لكن الترنك مالته شنو؟ عبالك يشبه الليمونة. الوجه موني فيس. زين. هذه الصورة دائما تشوفوها هسه إن شاء الله بنداومون بالأطفال. الأطفال اللي وجوههم دائرية وسمان، والحقيقة هذا السمن كله اللي عنده ديفكت بالفات ديبوزيشن due to high cortisol and due to water retention. هاي الصور على مود أبسط لكم الكلينيكال فيتشرز of Cushing syndrome or high ACTH. تمام. ممكن هاي الصور، كل الصور اللي أنطيها بالنظري مطالبين انتوا بيها بالعملي. أجيب لكم إياها، أنا حكيتها وراح تعيدها حتى ما تنسون إن شاء الله. The other hormone that could be high in certain pituitary adenoma هو الجونادوتروبين. الجونادوتروبين اللي هي LH ولا FSH اللي تنفرز من البيتيوتري، لأنهم اسمهم جونادوتروبين. ممكن أكو تيومر يأثر على الجونادوتروفس ويخلي زيادة بزيادة ال LH وال FSH، وذولا شوية أقل 10 إلى 15%. ثايروتروف أقل واحد بهم، والواحد بالمية يصير بالبابيلاري أدينوما، العفو بيتيوتري أدينوما. ذولا كل شرير، وإذا صارت فسر المريض يجيك على شكل هايبر ثايروديزم. راح نحكي على الهايبر ثايروديزم بالأيام الجاية إن شاء الله. زين. مو كل الأدينوما فانكشنينج، أكو ناس نون فانكشنينج يصير عندهم نون فانكشنينج أدينوما. ذولا شوية أكثر نسبتهم 25 to 30% of cases، وذولا سايلنت عادة يجوا positive with mass effect اللي حكيناهم قبل شوية. Now, pituitary also could be affected by carcinoma, although it is rare, but it could be affected by carcinoma. Carcinoma could be presented. أنت شلون تعرف الكارسينوما؟ ذولا المرضى عادة يجون أدري قانون، راح أعطيكم قانون يمشي على كل الأدرينال جلاند، وراح نعيد كل الأدرينال جلاند. كل الأدرينال جلاند يصير بها تيومر. The main important pathological feature to say this is a tumor, this tumor is malignant or benign, is the presence of metastasis. Any tumor تشوف بيه metastasis any gland, any endocrine gland تشوف بيه metastasis بها تيومر، وأكو منه metastasis بالliver or anywhere، تحكم عليه هذا malignant tumor. هاي golden standard. صحيح احنا نعتمد على histopathological examining، but the main feature present. شلون تعرفوا المريض هذا عنده tumor pituitary adenoma or any pituitary tumor any disorder of pituitary؟ أول شيء المريض من يجيك تأخذ منه history، بعد الهيستوري تبدي بالexamination. شنو اللي يهمك بالexamination إذا أنت شاك عنده pituitary tumor؟ اللي يهمك بالexamination vision test. زين. بعدين بعد الفيجن تيست، وبعدين تشوف sign and symptom of any hormonal changes, whether thyroid hormone, whether prolactin hormone. كل هرمون احنا حكينا تخلي بالك احتمالات البيتيوتري تيومر او بيتيوتري ديس اوردر. يتبعها طبعا بلاد تيست، يورين تيست. بعدها تسوي له ايميجينج تبدي بالالترا ساوند، ما طلع بالالترا ساوند شويه تروح على اعلى مستوى. الامتحان اجيب سي تي سكان، ولا راح اطلب منك ديسكرايب. عاده السي تي سكان just to show you where the tumor is. انا ما اتوقع كنت طالب صف ثالث اشرح لك كلينيكال فيتشر واعرف انت راح تعرف هذا بيتيوتري ليجن. عاده انا اعطيك كلينيكال فيتشر واعطيك صوره واقول لك التيومر هذا كان شكله بالسي تي سكان، من سويت له سي تي سكان and then when I remove the tumor, when we do surgical resection, histopathology of the tumor was showing this. راح اراويك الهيستوباثولوجيكال سلايد مصبوغه كانت ايه، وانا
أو أي صبغة ثانية وسائل بهذه الصورة. أنا بس أراويك وين ممكن ينشاف بالسي تي سكان pituitary lesion. هذا راح تحكي على pituitary disorder. هسه احنا قلنا histopathological examination and the presence of metastasis. أريد واحد من الطلاب راح أختاره راندوملي يراويني هذا السلايد ويشرح لي عليه. من الطلاب هسه موجود؟ مريم ممكن يشرحي لنا مريم شو تشوفين بالسلايد هذا؟ مريم زين. عبد الله كريم جيد. نجاح حسن. عبد الله جبار. نعم دكتورة. عبد الله جبار اكو واحد موجود. اوكي عبد الله تقدر توصف لي هذا السلايد؟ just describe. دكتورة السلايد الموجود عندي حاليا على الجننتايزم هذا ما ظاهر لي السلايد قصدي. ليش ما حد قال البرزنتيشن ما تشتغل؟ انا بدي اشرح وما حد يسولف. ما حد يشوف هذا السلايد. تشتغل دكتورة؟ دكتورة موجود وتخاف يعني ما ما اعرف دكتورة احتمال النت انا منزل محاضرة حتى لو مو موجود تقدر تتابع وياي الى انت تحاضر ولا تتابع. يا سلايد بالمحاضرة موجود؟ رقم السلايد موجود. هذا السلايد رقم 48 رقم السلايد. I just need you to describe this lesion. just describe. بالامتحان راح اجيب هذا السلايد وجبته وقعوا بي. بالمناسبة جبته وقعوا بي. I just need description for this slide. If you cannot do it, say it. You cannot do it. It's okay. I'm totally okay with that. أنا من أحاكي واحد من عندكم أول شيء أريد أشوف الحضور حضور حقيقي لأن أنا مدحتكم قدام ذاك الجروب. هاي نقطة. والنقطة الثانية أريد أشوف إيش عندكم مركزين وشلون راح تعرفون تحلون. أفيدكم شلون تحلون السؤال. تقدر عبد الله لو لا ما تقدر؟ ما تقدر. تمام. رقية. حسين ماهر. اي نعم دكتور. حسين لا أنت حسين داود. رقية أريدها. رقية can you describe this slide؟ أدينوما بالبيوتري جلاند أو اللارجمنت. باعيني أنا أريد description. شنو يعني describe؟ وصفي لي إيش تشوفين؟ هسه هذا شنو هو؟ السكشن شو اسمه هذا السكشن؟ ما له علاقة بالكتابة الموجودة جوا. كورونا سكشن. لا هذا ساجيتال سكشن. دكتورة خلينا نكمل. اللارجمنت بالساجيتال سكشن اوف ذا برين. من هو هذا الاورجن؟ اوف ذا برين صحيح لو لا؟ ساجيتال سكشن اوف ذا برين. شوف رقية احنا نجي ومهتمين بالمحاضرة ونقعد سوا ونتناقش. نريد اوصل لكم شيء اريده شنو بالامتحان وشنو تجاوبون حتى تاخذون فول مارك. تمام ماما؟ تمام. احنا ما عندنا يعني الهدف اولا واخيرا هو الفائده. So when I say describe you can say راح افهمك شنو اللي راح تقولي. So this is a sagittal section of the brain. Now it shows a mass. تشوفين اكو ماس لو لا؟ صحيح لو لا؟ يختلف عن شكل البرين تيشو. يختلف شكله عن so there is a mass. شنو الكلر مالت الماس؟ تقريبا وايت وبيها. تقدرين تقولين وايت وتقدرين تقولين بيل يلو وتقدرين تقولين يلو تان. بس تقدرين تقدرين تقولين بيج يعني بيجي page. Now the color of the mass is beige or white in color. Okay, white. زين. The mass is circular, oval. What's the mass shape? Circular or oval? رقية شو تقولين هذا oval صح لو لا؟ Now the other thing you can say, what's the borders of the mass? Is it regular? Huh? Regular or border. A little bit it's regular. ما نقدر كل شيء نقول عليه irregular. هو شوية regular. المشكلة الirregularity هاي بدي تشوفيها. This is the erosion of silla turcica. Eroded silla turcica. ليش يصير erosion؟ من سبب ضغط التيومر. تيومر كبر بحجمه كلش هواي. صار ضغط على السيلا تورسيكا قللها البلاد سبلاي and there will be erosion. ischemic erosion بسبب الماس pressure واسكيميا وتصير erosion بالسيلا تورسيكا. فهذه اللي تشوفيها هنا البوردرز هاي السيلا تورسيكا
انتهت من وراء التيومر. فإذا أجى هذا السلايد رقية بالامتحان صارت عندك فكرة شنو اللي أريده؟ أريد تقولي لي هذا sagittal section of the brain. There is a mass. The mass is oval in shape, yellow tan or white in color, and the boundaries are regular. And you can say إذا كل شيء يعني تقدرين تاخذين full mark تقولي لي the cella torsica is totally absent or eroded. Now you can add also there is no areas of hemorrhage, there is no cystic space, there is no calcification. تقدرين تحكين ذني وإذا ما حكيتين ما راح أنقصك عليهن. أنا المهم عندي أنت تعرفين you can describe the lesion. وهي هاي الفكرة من المحاضرة. شكرا رقية. شكرا. زين نجي احنا هذا السلايد حكيته أنا بديك المحاضرة وهذا normal histological picture of the pituitary gland is the presence of pleomorphism. احنا طبيعيا نشوف الجلاند هي بليومورفيك طبيعيا بها خلايا سيتوبلازمها احمر، خلايا سيتوبلازمها يميل للازرق، وخلايا سيتوبلازمها بيلز على كروموفوب. حكيت انا بديش المحاضره وعدتها اليوم. والغايه من هذا لان انا جبت بالامتحان بيتوتري ادينوما وكلهم ما جاوبوا على السؤال. ليش؟ لان انت انا اجيب لك تيومر ما اريدك تقول لي هذه malignant cell وتسكت. لا انا ما اريد هاي الحكايه. حتى لو بالسلايد مكتوب عندك malignant cell انا بالمحاضره احكيها واقول اذا هذه الخلايا malignant شلون اقول عليها malignant؟ تعطيني features of malignancy مثل ما انتم ماخذين المفروض العام بال pathology features of tumor cell هنا 8 بليومورفيك هايبركروماتيك هاي NC ratio كلهن ذن السطر اللي احنا اريدهن. كل تيومر هو مالجننت بس بالبيتيوتري الوضعيه تختلف. هي نورمالي بليومورفيك. فمن اجي جايبت لك هاي الادينوما الصوره ما اريدك تجي تقول لي هذه بليومورفيك. او طبعا من جبت لهم اياه العام اول هم حافظيها الشغله بليومورفيك هايبركروماتيك هاي نيوكليير تو سايتوبلازميك ريشيو ما اعرف شنو زين atypical changes وهاي frequent mitosis irregular mitosis كل هاي نزلوها. اول حكايه من كتب لي بليومورفيك اخصفك. ليش؟ the main feature of pituitary adenoma is monomorphism معناها تشوف نوع واحد من الخلايا بالتيومر، نوع واحد من الخلايا. هذا كلش مهم. اما تقولي loss of pleomorphism أو تقولي مونومورفيزم يعني معناها الخلايا بدل ما هي تكون مثل ما احنا متعودين عليها بالبيتيوتري تاخذ 3 أشكال من الخلايا موجودة بالسلايدات السابقة مثل هذا السلايد 3 أنواع من الخلايا موجودة قبالك ومؤشرة وواضحات كلش. هذا لا ما هذه بنوع واحد من الخلايا. and there is absence of connective tissue. دائما كل نسيج بجسم الإنسان أكو supportive tissue. هذا connective tissue موجود supportive tissue سهولة يعني هو مو functioning وظيفته بس supportive للregular tissue. إذا ماكو connective tissue الخلايا كلها شكل واحد وبالبيتيوتري هذه بيتيوتري أدينوما. واضح الكلام؟ أوكي. hypopituitarism ممكن احنا حكينا قلنا ممكن الخلل يكون زيادة بإفراز هرمون ممكن يكون نقص بإفراز هرمون لا ف ممكن تكون نقص الهرمون سببه تروما للبيتيوتري وانتهت البيتيوتري من وراها تروماس any trauma surgical trauma brain injury due to car accident hemorrhage ischemic hemorrhage مرات radiation مريض عنده brain tumor وكان علاجه بالراديشن والراديشن يمر من خلال البيتيوتري فيأذيها ويصير بها نكروسيس. ممكن التيومر نفس التيومر يصير بالبيتيوتري ويصير نون فانكشنال ويهم تيومر ماس افكت على الجزء الباقي من البيتيوتري وهو نون فانكشنينج فتنتهي البيتيوتري ويصير عندهم فيتشرز اوف هايبوبيتيوتاريزم بيتيوتري ابوبلكسي اسكيميا يعني اسكيميك نيكروسيس عفوا يصيحوا له الاسكيميك نيكروسيس. اكو مرض يصيحوا له شيهان سيندروم وهذا هسه راح يجي اشرحه. راك كليفت سيست بدل ما هذا جينيتيك ديفكت اللي هو اصلا البيتيوتري it arises from a place called Rathke cleft. هذا الأوريجين مالته embryologically speaking هذا الأوريجين مالته. إذا صار خلل بالديفلوبمنت بدل ما تصير البيتيوتري وياها تصير سيست من الراث كليفت تطلع سيست تأذي البيتيوتري وتنهيها أو تكون بديل لها بدل ما هي تكون بيتيوتري جلاند. empty cell syndrome
هذول ناس هم يعني سيلاتورسيكا، عفوا المكان اللي تقعد البيتيوتري البوني سبيس اللي بيه البيتيوتري موجوده هو يسمونه سيلاتورسيكا. اذا صار بيرو مرات ناس دول تسوي لهم سي تي سكان او تسوي لهم رنين تلقى السيلاتورسيكا فارغه تماما يسمونه امبي سيلاتورسيكا. اكو اسباب ثانيه جينيتيك ديفكت، ممكن هايبوثالاميك ليجن، بالهايبوثالاموس بيها مشكله زين، والهايبوثالاموس لأي سبب non functioning وما تفرز الريليز هرمون تتأخر، وأيضا ممكن يكون السبب inflammation or infection. لحد هنا واضح الكلام؟ شيهان سيندروم، هذا شيهان سيندروم فد بوست اوبراتيف مشكلة بوست بارتم ولا بوست بارتم ليجن، هذا بعد الولادة يصير. دولة مريضات طبعا هو خلال الحمل تاخذون إن شاء الله بالأوبستاتريك والجاني there will be a lot of changes in the coagulation system. Sometimes those certain conditions there will be coagulation defect that causes all the blood in their blood vessel coagulated. كل اللي يصيحوا disseminated intravascular coagulopathy for any reason. يعني هذا الدي اي سي هو اسم هذا مختصر مالته disseminated intravascular coagulopathy. هذا يصير لأي سبب. ممكن المريضة عندها سيكل سيل سيندروم، والسيكل سيل سيكلينج يزيد بعد الولادة أيضا يسبب هذا الشيء. ممكن ثرومبس تصير زين لأي سبب، تصير تروما تسبب الكواجوليشن system to be stimulated over stimulated، تصير coagulation all over زين. وهذه كلها تسبب ثرومبس تصير in the blood vessels that supply the pituitary gland وتصير بها ischemia تصير post partum بعد الولادة يصير ischemia تسبب الهايبوبيتيوتاري يصيحوا لها هذه شيهان syndrome. The syndrome that's caused by ischemic hypopituitarism. ischemia تسوي hypopituitarism ischemic necrosis of the pituitary gland يصيحوا شيهان syndrome. اوكي أي جزء من البيتيوتري يتأثر؟ احنا قلنا البيتيوتري two parts الانتيريور والبوستيريور. الانتيريور قلنا secretory والبوستيريور يختلف النيورو hypophysis زين. عادة اللي يتأثر الانتيريور والبوستيريور has separate blood supply من other blood يعني دائما التشينجز اللي يصير بالشيهان سيندروم تأثر فقط على الهرمون secreted by anterior pituitary gland. فذول المرضى يجون presented with deficiency of TSH, ACTH or growth hormone زين، ويجوك عادة hypothyroidism or adrenocortical insufficiency. هذين اثنين إن شاء الله نشرحهم بالأيام الجاية من الطرق الأدرينال جلاند. إحنا قلنا هرمونات الغدة النخامية الثانية اللي هم فقط إفرازهم من الغدة النخامية، لكن السينثيسيس مين؟ السينثيسيس مالتهم من البوستيريور بيتيوتري اللي هم الأوكسيتوسين والأنتي دايوريتيك هرمون. حكينا على الأنتي دايوريتيك هرمون قلنا الفانكشن the target organ for antidiuretic hormone is the renal tubule and the diuresis mean urination. Antidiuretic it means this hormone control diuresis, decrease the diuresis. If there is an deficiency of antidiuretic hormone, the disease that results from we call that as excessive urination. Then those people are from deficient reabsorption of water from urine. عادة الانتيدايوريتيك هرمون يسبب الماء اللي موجود باليورين اللي موجودة بالتيوبيول يصير بها reabsorption بالماء حتى يرجع الماء لجسمك زين، واليورين يصبح فقط الاكسترا ووتر اللي زايد من حاجتك بس يطلع. اللي من يصير نقص عندهم بالانتيدايوريتيك هرمون كل الماء اللي نزل باليورين وفلتر by the glomeruli will go to the urine. There is no more reabsorption of water from the renal tubule. That's why those people are presented with excessive urination. اللي يصير شو عندهم ذولا المرضى يصير عندهم excessive urination. اليورين شو يصير بيه؟ شو يصير باليورين؟ إذا excessive secretion of loss of antidiuretic hormone شو يصير؟ حسن شو تقول شو يصير عندهم ذولا؟ بوليوريا أكيد. عفوا بوليوريا. اليورين شو يصير diluted or concentrated؟ دكتورة لا diluted. عاشت ايدك. شكرا حسين. إيمان شو تقولين السيروم شو يصير diluted or concentrated بهالحالة؟ إيمان محمد تمام. نعم دكتورة. نعم دكتورة موجودة. أي
إيمان كل الماء اللي صار فلتر بالجلوميرولاي ما صار له ري ابزوربشن بالتيوبيول وراح باليورين. ايش تتوقع إنه يصير ديلوتد لو كونسنتريتد؟ ما سمعتك إيمان. عاشت إيدك فيصير كونسنتريتد. بالنسبة لديابيتس انسيبيدس could be central could be peripheral، يعني ممكن يكون السبب من البيتيوتري يصيحوا لهذا central diabetes insipidus or نفروجينيك شنو؟ يصير الخلل بالرينال تيوبيول، يعني هو عنده هرمون افرازات تجي من البيتيوتري جلاند لكن الرينال تيوبيول خلينا نفترض ما عندها ريسبتورز. يشتغل الانتي دايريتيك هرمون؟ كان في تقولين اذا ماكو ريسبتور إلا يشتغل الانتي دايريتيك هرمون ويشتغل؟ لا ما يشتغل دكتور. إكرام ما يشتغل والله لو ما مجاوبة يا إكرام كان زعلت عليك. هم زين جاوبتي. أوكي زين. ذولا المرضى شكرا. ذولا المرضى عادة يجوك ثيرست اند بولي ديبسيا. شنو يعني ثيرست بولي ديبسيا؟ يعني يعطشون هواي، يشربون ماء هواي، يورينيشن هواي طول الوقت and sometimes they develop life threatening dehydration. ما يحتفظ جسمهم بالماء. زين. الانتي دايريتيك هرمون إذا زاد، احنا هسه قلنا إذا نقص، إذا زاد الانتي دايريتيك هرمون هسه بالمقلوب. هذا المخطط ما مطلوب للحفظ، لازم تفهموه بس. راح زاد الدايريتيك هرمون زايد عن الطبيعي، pituitary تفرز كل شيء هو pituitary or maybe not from the pituitary maybe extra secretion جاي secretion من فد تيومر اوكي or hypothalamic lesion. زاد الانتي دايريتيك هرمون ايش تتوقع؟ الرينال تيوبيول يصير بها ري ابزوربشن اوف ووتر مور ذان ذا نورمال. هسه الوضع صار بالعكس. اليورينيشن ايش صار بي؟ اليورين ايش بي؟ هاي اوزمولاريتي اليورين. صار اليورين كونسنتريتد هالمره، صحيح لو لا؟ والفوليوم مال اليورين ايش بي؟ اليورين الفوليوم will be less than the normal واليورين صوديوم will be higher. ليش؟ اليورين concentrated. الماي وين راح؟ رجع للبلاد ستريم. البلاد ستريم بلاد فوليوم ايش صار؟ اعلى لو اقل؟ اعلى البلاد فوليوم. ليش؟ لان كل الماء اللي راح لليورين بسبب زياده الانتي دايريتيك هرمون كله امتص ورجع كله للبلاد، فالبلاد فوليوم عالي. لكن بنفس الوقت السيرم اوزمولاريتي will be less. هنا هم مش كاتبين شوي اكو تركي هنا كاتبين increase serum hypoosmolarity or osmolarity hypoosmolarity. يعني بنفس المنطق لما تقول السيرم اوزمولاريتي will be less than the normal because of dilution or تحكيها بالمقلوب تقول increase hypoosmolarity. زين it's the same meaning. زين. من الاوزمولاريتي مالت السيرم قلت diluted سيرم. انت تعرف الانتي دايريتيك هرمون اكو هرمون ثاني وياه يسيطر لك على الاوزمولاريتي مالت السيرم، يا هو الالدوستيرون اللي يتفرزه منه الادرينالين. صحيح لو لا؟ زين. من يصير خلل بالاوزمولاريتي مالت السيرم اللي يصعد وين؟ للهايبوثالاموس. الهايبوثالاموس راح تتحسس له غير الانتي دايريتيك هرمون راح تحفز الالدوستيرون سكريشن، والالدوستيرون سكريشن حتى يسيطر لك عليه من على الصوديوم ليفل. هذول الالدوستيرون وحده ما راح يقدر يسوي شيء. ليش؟ ما راح يقدر يعوض الاكشن مال الانتي دايريتيك هرمون and increase diuresis. هاي الشغله ما يقدر لها الالدوستيرون، فقط تصير خربطه بالليفل مال الالدوستيرون اما يصعد او ينزل. اللي راح يصير ري ابزوربشن اعلى من الماء على طول هو ري ابزورب باك تو ذا سيرم. صح لو لا؟ ذولا هايبونتريميا يصير عندهم، فالمريض يجيك نوزيا، يجيك فوميتنج، يجيك irritability، مرات حتى يروح يصير عندهم deterioration in the level of consciousness وسيزر ومرات death because of the change in the level of sodium in the serum. وضح المخطط بالضبط عكس الدايابيتس انسيبيدس. احنا بدنا نحكي الحكي كله انه الانتي دايريتيك هرمون اذا زاد شو يسوي؟ يزود لك reabsorption of water from the renal tubule. وانت فهمت اذا زاد reabsorption of water اليورين صار concentrated والبلازما صارت diluted والعكس صحيح. وضح؟ زين. شو يجوك ذول المرضى؟ يجيك المريض
عادة بأعراض جانبية يعني ما كلش توحيك السبب مرات، يعني تجي جنرال، يجيك مريض عنده نوزيا، يعني معقولة انت لا جاك عنده نوزيا تفكر بهرمونات؟ أول شيء تفكر بالجي اي تي ديس اوردر، ممكن بويزنينج، ممكن مثلا جاسترونترايتس، صحيح لو لا؟ يجيك فوميتنج، هم مو كل شيء يجي بالك يمه سيزر، يعني سيزر هواي لها اسباب غير الهايبونتريميا والهايبرنتريميا او هذا. فانت لازم تبدي هيستوري، ديتيلد هيستوري من المريض، تعرف هاي كيس كرونيك اور اكيوت، او تبدي ورا الهيستوري اكزامينيشن، بعدين diagnosis وتسوي له بايوكيميكال، هواي هنا يشتغلوها الليفل اوف different serum electrolytes حتى توصل للتشخيص. زين، مرات انت كلش تتعب تشيك هواي هرمونات حتى توصل انه الليجن اصلا جاي من pituitary gland. لحد هنا خلصت المحاضرة، واللي عنده سؤال اتمنى يسأل. نعم دكتورة. ايه عندك سؤال عبد الله؟ دكتورة، الأشخاص اللي يصير عندهم مثلا جويتر أو ورم بالغدة الدرقية ويسووا لها إزالة، هم يصير عندي هايبر بليجيا بالبيتيوتري لأن التي اس اتش ارتفاع أو بدأت تفرز هواي؟ كلش ذكي هذا السؤال، شكرا عبد الله. احنا ان شاء الله الثايرويد بالمحاضرات القادمة، عندي المحاضرتين الجايات هم ثايرويد. عادة من يشيلون الثايرويد لأي سبب، الثايرويد سواء يزدود هرموناتها أو تقل هرمونات الغدة الدرقية، تسيطر على عمليات الأيض بالجسم كلها، عمليات الأيض يسيطر عليها الثايرويد. لذلك هم دائما أول ما يجي المريض، أول ما يقل مستوى الثايرويد هرمون أو يزود، المريض رأسا يراجع، ما بيها مجال، وراح نحكي عنها بالمحاضرات القادمة. فقط على سؤالك surgical resection of thyroid could result in pituitary adenoma. كل مريض يشيلوا له الثايرويد أو تصير عنده hypofunction of the thyroid لازم ينطوا ثايروكسين. إذا شلناها لأي سبب الثايرويد، سواء كانت malignant or benign tumor، من أول يوم بعد العملية يبدون يعطون ثايروكسين تابلت، ويبقى المريض عليها عمره كله. ولذلك الhypofunction of the thyroid زين because it's symptomatic, it's usually almost always مو بس usually almost always it's treated by medication, and because it's treated by medication there is no time for the pituitary to have pituitary adenoma or hyperplasia. وضحت عبد الله؟ تمام دكتورة. سؤال ذكي، شكرا لك، على الأقل واحد يعني شو موجود. زين، أحد عنده بعد سؤال؟ تفضل. الأوكسيتوسين هرمون يفرز البيتويتري، يعني إلى أكثر شيء وظائف تتعلق بالفيميلز، بالميلز أوكسيتوسين موجود وشنو شغله؟ أي نعم موجود بالميل. It controls the احنا حكينا بذيك المحاضرة function of oxytocin، لا ترجع لها تلقاها عن function of oxytocin. هو مو بس يسيطر على secretion of milk in the woman، يسيطر على الأورجازم ويسيطر على السليب cycle deep sleep، ويسيطر على sex drive. أوكي، موجودات بالمحاضرة السابقة. نعم تفضلي دكتورة. شنو الفرق بين البرولاكتين والأوكستين يعني هي بالرضاعة يعني؟ بالرضاعة. injection. لا